الله. طبعا هذا هو ال arrangement، يجنن. Thank you so much عبد اللطيف. الله حبيت. طبعا هذا هو ال arrangement. نواف انت موجود بكل مناسبة، يعطيك العافية. Thank you so much، I love. صدق تغيير جو بهالاجواء. طبعا جاية بفتح الساعة، كان يقول لي فتحي الساعة كاملة، قلت لهم okay، يعني فتحوا الهدية كاملة، شنو افتح الهدية كاملة؟ ولا اقول شنو؟ راح نار. أبا ماني قادرة يعني. تن تررن تن. الله. طبعا بقول لكم هذه قصتها بعدين ومتى صارت. واي thank you so much عبد اللطيف. طبعا قاعد يقولوا لي make a wish. لا يعني كاشخين كشهة العيد. ابوي متى وقت قلت تصور الحضر؟ الله ابوي راح انهار، راح انهار. Black و yellow، ابوي الكعب راح ينهار. يصير عادي. يحطون صف اولى اول. ابي اطلع.